يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم أنت أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا علي يا شكور يا صبور يا غفور يا شكور يا غفور يا حي يا قيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشفنا بالقرآن اللهم اشف كل مريض ومريضة اللهم اشف قلوبنا بالقرآن اللهم اشف أجسامنا بالقرآن اللهم اشف أبداننا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا بالقرآن يا حنان يا منان يا
ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم أنت أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم أنت أرحم الراحمين يا حل المشكلات يا كاشف الهم والغم يا كاشف الهم والغم إليك ترجع الأمور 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 اللهم سهل لنا اللهم سهل لنا أمورنا كلها اللهم سهل لنا أمورنا كلها اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك جنة الفردوس اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها اللهم اغفر لنا خطايانا وكفر عنا سيئاتنا يا غفور يا شكور يا غافر الذنوب اغفر لنا ذنوبنا إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا ربنا تقبل منا دعاءنا تقبل منا دعاءنا نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.